السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. اليوم جبت لكم 5 ديال السيارات مستعملة بأثمنة مناسبة. يلا نبداو على بركة الله. السيارة رقم 1 سيتروين بيرلانغو، موديل 2017، مازوت، عامرة، فيها 7 البلايص، كاينة في مدينة ايت ملول. طوموبيل نقية وعائلية. الثمن ديالها 8 المليون ونص، واللي يبغى على مزيد من المعلومات النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 2 رونو 19، مازوت، موديل 95، ديوانة 2010، طوموبيل نقية. الثمن ديالها 4,120,000 ريال، وكاينة شوية المفاهمة. اللي بغى على مزيد من المعلومات النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف، كاينة في مدينة فاس. السيارة رقم 3 سوبر 5 essence، موديل 95، ديوانة 2008، الصباغة ديالها الأولى، الموتور ديالها جديد، كاينة في مدينة سلا. الثمن ديالها 1,160,000 ريال، واللي بغى على مزيد من المعلومات النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 4 سيتروين كزارا، مازوت، 7 ديال الخيل، موديل 2004، الضريبة ديالها 700 درهم، jamais accidentée، كاينة في مدينة فاس. طوموبيل نقية. الثمن ديالها 4,160,000 ريال، اللي بغى على مزيد من المعلومات النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 5 بيجو 308، عامرة، موديل 2008، مازوت، 6 ديال الخيل، فيها la clim، فيها détecteur de pluie، allumage des feux. الثمن ديالها 8,040,000 ريال، كاينة في مدينة الرباط. اللي بغى على مزيد من المعلومات النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف.